البنات، مرحبا بكم معنا في قناه جنات. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا اليوم جايبه لكم وصفه جديده. اليوم جينا نطهلوا في راسنا، نعطيو الجمال ديال الوجه ديالنا ونطهلوا في راسنا شويه، ماشي غير الوجه. اليوم جايبه لكم وصفات عديده ان شاء الله، وبمكونات ديما بسيطه متوفره في اي بيت، يعني ماشي ضروري يكون بيت مغربي، اي بيت غيكونوا عنده هاد المكونات. راهم غزالين وكيعطيو واحد النضاره للبشره. ما نعاود لكمش البنات، رائعه ويا سلام كما كنقول. اذا ان شاء الله اليوم غندير لكم واحد الفيديو اللي حنا ان شاء الله كما كتشوفوا وصفه طبيعيه بطبيعه الحال، مقبلين على فصل الربيع، وانا من الناس المحبين لفصل الربيع. سبحان الله عزيز عليا فصل الربيع، من الفصول اللي عزيز عليا هي فصل الربيع. سبحان الله كيعجبني بزاف، انا محبه لفصل الربيع. ما بقى والو ان شاء الله، وحنا غندخلوا ان شاء الله فصل الربيع. اذا جيت اليوم نقول لكم اجيو تهلاو في راسكم وديروا هذه الوصفه الطبيعيه، وردوا عليا اخبار بطبيعه الحال في لي كومونتير. اليوم ان شاء الله جايبه لكم وصفه للعنايه بالانتفاخ ديال العينين. واللي عنده مشكل ديال انتفاخ العينين، يعني تحت دوك الهالات السوداء اللي كيكونوا هنا، كيكون عندنا واحد الانتفاخ شويه. اذا جبت لكم وصفه بطبيعه الحال قله النعاس او عدم اكل الفيتامينات او شرب الماء، كيدي لينا داك الانتفاخ ديال العينين، خصوصا التعب والارهاق. اذا اليوم جبت لكم واحد الوصفه غتهنيكم من هذاك الانتفاخ ديال العينين. اذا ان شاء الله غير جربوها وداوموا عليها بطبيعه الحال، المداومه. دوموا على وصفات طبيعيه راه كتعطي نتيجه زوينه ورائعه، غير تتبغي شويه ديال الصبر. اذا اليوم ان شاء الله جايب لكم وصفه بطبيعه الحال كما قلت لكم المشكل ديال انتفاخ العينين. عندنا هنايا معلقه ديال الخيار اللي حكيتو هكا وخليته بالماء ديالو، ضروري تخليوه بالماء ديالو. نوريكم البنات، شفتوا الخيار بالماء ديالو. عندي هنايا معلقه ديال المعدنوس البنات، ما ديروش القزبر، انكم ديروا القزبر، غير معلقه ديال المعدنوس اللي فرمطه، يعني مكونات راهم متوفره في البيت. ومعلقه ديال البطاطس او بطاطا اللي حكيتها وخليتها بالماء ديالها، كما كتشوفوا راه بالماء ديالها. بطبيعه الحال ما ورد اللي ما كنستغناوش عليه في الوصفات ديالنا، ما ورد شي حاجه طوب عندنا في المغرب، راه من احسن المواد ديال التجميل هو ما ورد. بطبيعه الحال بنا نصحكم البنات على ما ورد، تاخذوا شي ما ورد اللي تكونوا نتوما جربتوه للبشره ديالكم، يعني كيوافق البشره ديالكم. لان كاين شي ما ورد العاديين راه الصراحه مضرين للبشره، كيهلكوا البشره. البنات ردوا البال من داك الماورد رخيص بزاف، راه كيكون غير ب5 درهم، كيكون في دوك القراعي ديال الميكا العاديين، راه حتى يهلك البشره، راه ما كنصحكمش به، راه ماشي ماورد فغي. من الاحسن تاخذوا شي ماورد تكونوا موثوقين منه، انكم تجربوا. انا صراحه كنجرب ديما هذا هو اللي كندير، ما كيخطانيش، كنلقى عليه نتيجه غزاله وزوين. اذا كما قلت لكم ماورد يكون زوين ويكون خصوصا اللي كان مقطر على اليد، من الاحسن. اذا ان شاء الله وصفه طبيعيه بطبيعه الحال غنديرها هنايا. نبدا بطريقه. هنايا عندي واحد الزلافه كما قلت لكم، غناخذ، نحاول نقرب لكم هادشي. عندي هنايا زلافه كما قلت لكم، غناخذ هذه كتحيد الانتفاخ ديال العينين. كاع اللي عنده مشكل ديال الانتفاخ ديال العينين يديرها، ورد عليها الكبار راه كتحيدو نهائيا. معلقه ديال المعدنوس ومعلقه ديال البطاطس، خليوهم بالماء ديالهم، راه داك الماء ديالهم راه مفيد، وخلطوهم. البنات خلطوهم، شوفوا الماء باقي فيهم، شتي الماء راه زوين. عندي هنايا لي كلاصون اللي كيكونوا هادو عندنا في الثلاجه. هاد لي كلاصون هنايا راني غسلتهم شويه، ضروري لان الوجه ديالنا خصنا نعقموهم. غتغسلوهم بالخل، غسلوهم شويه ديال الخل والماء وخليهم هكا. هي ما تحاولوش تمسحوهم، خليهم شي انا ما مسحوش كما كتشوفوا، راه الماء باقي مقطر فيهم. غير شلوه مزيان من داك الخل، ما يبقاش داك الخل باش ما يطليناش على الوجه ديالنا. غير نحاولوا نعقموهم بحال انني راني عقمتهم داك الخل. انا كما تشوفوا هنايا غسلتهم وما نشفتهمش بطبيعه الحال، ما تنشفوش بشي زيت باش ما يكونش فيهم شي ميكروب او شي حاجه. اذا كما كتشوفوا هنايا راني خليتهم. غنحاول نعمرهم بهذا الخليط اللي عندي، لان هذا الخليط غنديروه في الثلاجه على شكل لي كلاصون هكا. نبقى نديرهم نمررهم تحت العين ديالي، يكونوا واجدين عندي، يعني خليهم في الثلاجه وقت ما بغيتو هكا في الليل كتجيبوهم او في النهار او دوزوهم تحت العين ديالكم.
صراحه راه كتعطي واحد النتيجه زوينه. غير داوموا عليهم. شو الا درتو غير هاد الكميه وداومتوا عليها كل نهار كل نهار، راه غتلقاو النتيجه بطبيعه الحال. غيحيد داك الانتفاخ نهائيا تحت العين. داك النفخ اللي كيكون عندكم تحت العين راه غيحيد بطبيعه الحال البنات. غير جربوها وداوموا عليها. كما كنقول لكم وصفه طبيعيه كتبغي شويه ديال الصبر. المعدنوس راه صحي، والخيار راه صحي، والبطاطس حتى هي صحي، وكتعطي حتى انا كتفتح لك شويه البشره حتى هي، حيت فيها حتى المعدنوس راه كيفتح البشره. غنرش عليهم هكا ما ورد. شفتوا البنات؟ رشوا لهم هكا وقطروه قصيره، يعني قصيره. الا بغيتو كميه اكثر دوبلوا المقادير. وغندخلوهم الثلاجه حتى يجمدوا، ونبقاو نهزو كل وحده في الليل. اذا عندك الوقت في الليل او في النهار خذيها ودوزيها هكا تحت العين ديالك. الدوره ديال العين كامله كيدوزيها عليها. راه كتحيد داك الهالات السوداء، راه كتنقصهم، وكتحيد انتفاخ العينين، خصوصا الانتفاخ ديال العينين. ديك العينين تكونوا عندنا منفوخين راه كتحيدهم نهائيا، ما كيبقاوش، كيرجعوا غزالين غزالين. وكنتمنى هاد الوصفه انكم تجربوها وتردوا عليها في الكومونتير ان شاء الله. غير داوموا عليها راه غتلقاو النتيجه. كما قلت لكم البنات، لي كلاصون ديالنا راهم درتهم في الثلاجه يبردوا، ان شاء الله يبردوا نشاركهم معكم تشوفوهم كي تيوليو. اذا وجدت لكم كذلك البنات وصفه اخرى، وصفه للعنايه بالجسم والوجه واليدين والقدمين، يعني من راسك حتى رجليك. هاد الوصفه راها غزاله البنات، وراني جربها بزاف ديال المرات، خصوصا البنات اللي مقبلين على الزواج، وحتى البنات اللي ما مقبلينش على الزواج. علاش لا، يمكن لهم يديروها. اذا كما قلت لكم حتى البنات اللي مقبلين على الزواج عفوا يديروها، راها كتبيض وكترطب من داكشي الخارج. راها تعطي واحد الترطيب يا سلام البنات. غزاله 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 ورائعه رائعه هذه الوصفه. اذا ان شاء الله تنتمنى انكم تجربوها. كما البنات راهم ديجا قالوا لي في لي كومونتير انهم بغاو وصفه للعنايه بالجسم. هذه وصفه البنات للعنايه بالجسم. كنظن ان الفكره تكون وصلتكم. اذا هذه هي الوصفه ان شاء الله البنات. وحنت الصراحه البنات ما تيكونش عندكم واحد الدخل، البنات خصوصا البنات اللي كيقراو هذه الوصفه يديروها. البنات اللي كيقراو ما حيت ما تيكونش عندنا واحد الدخل اننا نشريو الكريمات غاليه بزاف، ما كيكونش عندنا، وكنبغيو شي كريمه تكون زوينه وغاليه باش نعتنيو بالجسم ديالنا والوجه ديالنا. هذا البنات حد ذاته راه كريم ان شاء الله. هذا كريم البنات ديروه على ضمانتي عفوا. راهو غزال البنات. نتمنى انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. راه بسيط وسهل، مكونات بسيطه، وجربوها ان شاء الله. راه كتعطي كما قلت لكم واحد التبييض وترطيب هائل. اذا ان شاء الله البنات بلا ما نطول عليكم غنحتاجو بطبيعه الحال البنات هنايا صابونه ديال الضوف. هاد الصابونه البنات راه معروفه الصابونه ديال الضوف، حتى تكون فيها واحد الترطيب زوين. داكشي علاش كنديروها في هذه الوصفه، انه فيها حتى واحد الريحه غزاله البنات. داكشي علاش كنديروها كما قلت لكم في هذه الوصفه. هاد الصابونه ديال الضوف راها ما غالياش، راها رخيصه، ما فيها حتى 10 دراهم هي اللي كناخذوا. اذا الصابونه ديال الضوف شفتوا البنات الحجم ديالها. وعندي هنايا ما ورد اللي غناخذ منه 2 معالق. وعندي هنايا زيت ارغان غنيه على التعريف. زيت ارغان خاصه بالتجميل البنات. شفتوا البنات ديروا ماشي ديال الماكله، زيت ارغان اللي خاصه بالتجميل حتى هي 2 معالق. حتى هي راه رائعه زيت ارغان. كتعطي واحد التفتيح غزال وكتغطي البشره وما كتخليهاش جافه، وتعطيها كذلك الترطيب. وعندي 2 معالق ديال النشا اللي كما قلت لكم هنايا عندي 2 معالق ديال النشا، حيت كيعطينا واحد التبييض، لان النشا كيعطي واحد التبييض خطير للجسم ديالنا والوجه، يعني زوين النشا للوجه ديالنا كذلك. وعندي هنايا الحليب دافئ، ما نقول لكم شحال ديال الحليب تنشوفوا شحال درت لنا، يعني الحليب بقى نضيفو حتى نحصلوا على واحد الكريم. ديال عندي الحليب هنا دافئ. اذا هادو هما المقادير ديال الوصفه. اول حاجه غناخذ هاد الصابونه اللي غنحكها انايا هكا في حكاكه. شفتوا البنات الصابونه عفوا البنات هكا في حكاكه، اما غليظه اما رقيقه، يعني اللي بغيتو. الا درتوها في رقيقه غتسهل عليكم الذوب.
الصابونه مع الحليب، يعني ما تاخذش لكم الوقت، وانتم حرين. اذا غنحكها البنات نرجع معكم بطبيعه الحال. كما كتشوفوا البنات هنا راني حكيت ديك الصابونه كامله. شوفوا البنات كي حكيتها صافي فيها واحد الرائحه غزاله. الناس اللي كيستعملوا صابونه ديال الضو فيها واحد الرائحه غزاله. هادي نصحكم البنات يعني لا قلتوا لي هكا في لي كومونتير واش ممكن نستعملوا صابونه ديال الخيار او صابونه ديال الضو ديال لي بانوار. هاد النوع البنات، هاد النوع اللي كيجي في هاد الوصفه ديما الوصفه الطبيعيه، حاولوا ديروا المقادير مضبوطه، لاننا ما كنلعبوش بالوجه ديالنا والجسم ديالنا. نحاولوا نديروا المقادير مضبوطه، ماشي بحال الطياب كنديبانيو بالطياب ما اناش هذه ممكن نحيدوها او نديروا هذه، لا وصفه طبيعيه كما كاينه كما عليكم انكم تطبقوا هاد المقادير بالحرف. اذا غندير هنايا 2 معالق ديال النشا، ندير شحال نشفي، ندير 2 معالق ديال النشا عباره ديال هاد المعلقه، وغندير 2 معالق ديال يعني ما غتكفوش 2 معالق 2 معالق 2 معالق يعني 2 معالق ديال ما ورد. نحل القرعه احسن. وغندير 2 معالق ديال زيت اركان خاصه بالتشميله البنات ماشي ديال الماكله. الاولى معلقه الثانيه. وغنخلط هاد المقادير كاملين مع الصابونه، وغنبدا نضيف الحليب، نحصل على واحد الكريمه نبدا نضيف الحليب باش يبان لكم القوام كي غيكون ديال الوصفه. تضيفوا الحليب وتخلطوا تتشوف داك الحليب اشنو هو الدور ديالو باش يذوب لينا هاد الوصفه ويرجعوا لينا بحال الكريم. هاد الكريم البنات غنصحكم لان فيه زيت اركان ما يمكنش ديروه بالشمس، يعني تحاولوا دهنوا به وجهكم او ديروه ماسك لوجهكم، راه كيجي حتى ماسك لوجه. ديروه ماسك لوجهكم ديك 20 دقيقه بين 15 دقيقه ل 20 دقيقه، وتغسلوا وجهكم بطبيعه الحال ويديكم كذلك ورجليكم. اما بالنسبه للجسم ديالكم يمكن لكم تدهنوه يومين في البلاصه اللي ما حيت الجسم ديالنا ما غنعريوش كامل انها تشوف الشمس. اذا يمكن لك تدهنيه الجسم ديالك كامل راه كيخلي واحد الريحه غزاله واحد الترطيب رائع، بحال درتي شي كريم بوغ لو كور، يعني بحال درتي واحد الكريم للجسم ديالك كيخلي قلت لكم واحد الترطيب رائع وغزال وطبيعي كما قلت. اذا ديري هكا اللوكور ديالك يومين وتدوشي، يعني ما تفوتيش يومين وتدوشي. يعني هاد الوصفه تحاولي ديريها كل نهار الا بغيتي التبييض يعطيك واحد تعطيك زعما دغيا انك تحصلي على النتيجه ديال التبييض والترطيب. كل نهار كدير هاد الوصفه مي غتبقاي غتشوفي النتيجه. انا عطات كتبقاي ديرها 2 مرات في الاسبوع حتى 3 المرات، يعني 2 المرات حتى 3 المرات في الاسبوع حتى تشوفي النتيجه اللي وصلتي لها يمكن لك تحبسيها. وهذا الكريم راه كيجي غزال البنات كيما قلت لكم، كيعطي واحد الرائحه طالعه فيه واحد الرائحه غزاله وكيعطي كذلك ترطيب. نضوف على الفطار هكا ترطب. باش نجيب الفوي باش نحاول ما يبقاش عندي داك الصابون مكركب، يعني الصابون يجي ما يجيش مكركب. يعني خصكم تخدموه بالفوي هكا بحال شي كريمه
كما قلت راه كيجي بحال الكريم، كريم طبيعي صوبتو في الدار، مكونات بسيطه. حتى اللي متوفرش عنده انه يشري كريمات غاليه راه يدير هذا الكريم، راه نفس داك الكريم الغالي اللي غتشري. نزيد شويه ديال الحليب، شوف البنات راه غادي تولي بحال الكريم. غنبقى على الطريقه كنخلطو مزيان ويذوب ليا الصابون ونرجع لكم. البنات من بعد ما خلطتو كنحصي على هذا الكريم تقريبا راه دخل ليا واحد الكاس ديال الحليب ما عمرش ديال العنبه، يعني واحد الكاس ديال العنبه ما عمرش ديال الحليب اللي دخل ليا هذا الكريم. يمكن غنحاول نجربها هكا كنجربو قدامكم هكا في يديا. كما قلت لكم يمكن ديروا حتى الوجه ديالكم كيجي بحال الشكل ديال الكريم. بقاو هكا تدهنوه راه كيدخل هذا في اليد، كيدخل بحال الشكل ديال الكريم. البنات هكا نبين لكم شتو كيدخل ليا في اليد ديالي راه تيدخل. شتو البنات راه كيعطي واحد الترطيب هائل. عرفتي يدي دابا رطبه نيتها البنات راها تعطي واحد الترطيب هائل. كتخليو حتى ماسك هكا ما تحاولوش تدهنوا، تخليوه ماسك شويه فيتو عاد تدخلوه هكا في اليد ديالكم باش يعطيكم الترطيب. شوفوا البنات غير دابا فاش درتو شفتوا التبييض اللي كيعطي، حيت النشا راه كيعطي واحد التبييض رائع. هادي راني ما دهناهاش، شوف هادي اللي دهنا وهادي اللي ما دهناش. شوف البنات كاين شويه ديال الفرق، من هذه مزيته ورطبه اكثر. غندهن حتى الاخرى باش تشوفوا ديالي كيعطيكم واحد النتيجه رائعه، كيعطي واحد النتيجه اللي رائعه البنات. غير جربوه كيعطي واحد الترطيب رائع. عرفتي دير طبا البنات وحاولوا هكا تدخلوه الشي البنات. علاش قلت لكم خاصكم تخدموا مزيان ديك الصابونه باش ما يبقاش لكم هادو، ولكن لا بقاو يمكن لكم تحيدوه ماشي مشكل. انا هاد الوصفه صراحه رائعه ككريم ديروه، ومنين كتغسلوا الجسم ديالكم او اليد ديالكم راه كتحسوا بواحد الرطوبيه اكثر. ملي كتحسوا براسكم راه الرطب اكثر. شو البنات نسيت ما قلت لكم البنات هاد الوصفه ما يمكن لكمش تحتفظوا بها هكا فوق لا طابل دو نوي ديالكم او تخليوها في هذا فسميتو في هذا بيت النعاس ديالكم. حاولوا ديروا هكا قرعه ديال الزاج وديروها في الثلاجه، يعني خاصكم تحتفظوا بها في الثلاجه. انا غندير هكا نحتفظ بها في الثلاجه. غتقولي علاش ما يمكن ليناش نحتفظوا بها هكا في البيت ديالنا او في لاكار ديالنا الا بغينا فين كنحطوا هكا المكياج ديالنا. غنقول لكم حيت لان فيها الحليب عرفتوه راه كيجلس واحد شويه كيخسر، يعني كتكون فيه واحد الرائحه. يعني باش نتفاداو ديك الرائحه خاصنا نديروه في الثلاجه. وهاد الكريم اللي درت حاولوا البنات حاولوا ديروه وتداوموا عليه، كيعطي واحد الترطيب هائل لانه ما كيصبرش بزاف. راه ما غاديش تصبر لك الشهر بيان سور، غيصبر لك اسبوع جوج ثلاثه صافي وغتبقى تعطي الريحه ديال الحليب. حاولي تستعمليه وديريه هذا كيعطيك واحد التشجيع انك تستعمليه وديريه الجسم ديالك الوجه واليد. راه كيعطي واحد كما قلت لكم راه رائع. عرفتي تي دابا كنحس بها رائعه ورطبه. هذا راه ما غنضيعوش، غنحاول نديرو هكا لوجهي وليدي ما يضيعش هذا. وهذا كنحتفظ به في الثلاجه. هذا غنديرو في الثلاجه. هذا الكريم وقت ما بغيتو غنجبدو وندهن به ونكمل به ونرجعو للثلاجه. شفتوا البنات راني درتو قرعه هكا ديال الزاج. من الاحسن ديرو في الزاج ما ديروش في الميكا وتحتفظوا به في الثلاجه وتبقاو ديروه ديما كما قلت لكم كل نهار. ملي غتبداو تلاحظوا الفرق بقاو ديروا 2 المرات في الاسبوع. وديما البنات الحاجه الا درتو لوجهكم يديكم خصكم تغسلوه، يعني ما تخرجوش للشمس. ديري ليديك وجهك وخليه جلسي في الدار هكا بقى. ولكن الا خرج خصك تغسلي وجهك لان فيه زيت ارغان، وزيت ارغان ما خاصهاش تعرض نهائيا للشمس.
لانها كتكحل شويه لا تعرضت لينا للشمس. اذا ان شاء الله هادو هما الوصفات الطبيعيه اللي درت لكم. كريم رائع سهل يمكن لك ديرها غير في المنزل ديالك. وبطبيعه الحال دوك لي كلاصو بنات، هذا هو الشكل النهائي ديال لي كلاصون ديالنا. راني جبت لكم وحده، راه مازال ما جمد مزيان، راه يلاه شويه راني جبت وحده باش تشوفوها. هكا كتقبطوها كدوزوها على المحيط ديال العين ديالكم، يعني هكا دائريه على العين ديالكم كامله مزيان مزيان، وغتحسوا بواحد الراحه وغيحيد داك الانتفاخ وغتقلل ديك الهالات السوداء اللي تتكون عندنا تحت العين بسبب الارهاق. اذا نتمنى انكم تداوموا عليها البنات وتداوموا عليها باش تعطيكم نتيجه احسن ورائعه. وبالنسبه لذاك الكريم ديالنا راني حتى انا درته في الثلاجه. واخا البنات راني نسيت ما قلت لكم، واخا يبان لكم انه جاري ما تخافوش، راه غديروه في الثلاجه وغيشد شويه راسو وغيلقى وغيجي اكثر كريمي وزوين في الثلاجه. من احسن البنات ديروه في الثلاجه، نصيحه انكم ديروه في الثلاجه، راه كيعطي واحد الترطيب هائل وواحد التبييض غزال وداوموا عليه. كنتمنى هاد الوصفات الطبيعيه ديال هذا النهار ينالوا الاعجاب ديالكم، ونكون انني وفيت بالوعد ديالي لبعض البنات اللي طلبوا وصفات طبيعيه. كنتمنى انكم تجربوهم وتخليو لي كومونتير بطبيعه الحال كما العاده. كنتمنى لكم الخير وزيدوا في لي زابوني باش نوصلوا ان شاء الله ل1000 ابوني. دعموا قناه جنات بلي لايك بطبيعه الحال وبلي زابوني، ودقوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. وكنتمنى لكم الخير كما العاده مع وصفات اخرى جديده ان شاء الله، والى اللقاء.